بس هنطلع 3 نشوف. التتبيله بقى بتاعته، ملح فلفل كمون مع فصين توم. قلب بقى كله في بعضه يطلع شكله بقى كده في الاخر يتحط بقى على الشوايه. نبدا نشوف السمكه اصلا فيها حاجه. انت زبده كمان بتحرق تعال ننضف الجمبري عشان هنعمله بطل فلوي. اسمعوا بقى كده، تعالى كده نشوف السمك الاول. يلا على بقك على بقك. الله. ملح فلفل وشويه كمون ويطرف زبده كده ويترص على الفحم كده.